نتسناو شوية الدراري. باق نتوما ساليتو. هادو دابا كرينا حساب بالزربه، كتسول اللي بغيتي. السلام عليكم الشباب، اليوم غنشوفوا كيفاش نفتحوا حساب ChatGPT بواسطة بريد الكتروني اللي هو Outlook، اللي كنت déjà وريتكم كيفاش كتفتحوه. 2 دقائق كتفتحوه، راه كاين les vidéos عندنا في القناة في يوتيوب. دخل الا ما كنتيش كتعرف تفتح حساب بريد الكتروني، دخل تفرج، غتفتحوا 2 دقائق. نبداو في التطبيق. بخلاصه علاش؟ حيت Gmail كيطلبوا les vérifications، يعني كل مرة كتبغي دير واحد ال Gmail كيقول لك دخل نمره التليفون هذا بالزربه، ما كتدخل نمره التليفون لا والو، داكشي ناضي كناضي. دخلوا نيشان التطبيق، كتكتبوا هنا الدراري، كتدخلوا واحد ال browser، هذا كيتسمى browser Opera، كتسمى browser اللي عندكم الدراري. كتكتبوا هنايا ChatGPT، هنايا كتلقاو ChatGPT. هانتوما الدراري خصكم تلقاو هنايا chatgpt.com، تكليكيو عليها الدراري. كيقول لك هنايا login sign up for free، كنديرو هنايا sign up هي كنشتركو. كيقول لك هنايا دير لنا الايميل ديالك، كديروا الايميل الدراري تكتبوه طاق، موراها كتبركو على continue. اللي ما عرفش راه هو الايميل كيكون هنايا، سواء كان عندكم حتى ال Gmail ديروا ال Gmail، كديروا continue. المرحلة التالية كاين حتى ال password، كديروا mot de passe الدراري. كديروا continue، هنا كيجيك واحد الكود في البريد الالكتروني، ها هو جا هنايا، كتكوبيه كتنقلو كيما هو 11 45 30، 11 45 30، كديرو continue تالي. هنا كديرو الاسم الكامل full name، الاسم الكامل مثلا education test، l'âge عندنا 99 عام، finish creating، انهاء عملية انشاء الحساب. تسناو شوية الدراري، باق نتوما ساليتو. هادو بغيتو تبقى فهمتي كيسولوك شي اسئلة بغيتي ديرهم واش ديرهم، دير skip skip. Nice to meet you، مرحبا بكم، تشرفنا بلقائك، skip. هادو كيوريك كيفاش تستعملو، كتبرك على continue، برك OK طاق صافي. لقيتي شي حاجة من غير هادي، لقيتي next برك عليها، غتبقى طاق طاق توصل لهنايا. احنا دابا كرينا حساب بالزربه، كتسول اللي بغيتي، hello السلام عليكم، وعليكم السلام، كيف داير، هضر معاك كيما بغيتي. مورا الدراري ان شاء الله تشوف ال commentaire بغيتي نبقى نشرح لكم حتى حيت كاينين واحد les modèles هنايا، مثلا كيفاش هنايا تهضر، كيفاش دير ال voice، كيفاش تختار شحال من لعيبات هنايا، كيفاش تستعمل هادشي كامل. تبارك الله عليكم، خليو j'aime commentaire ودعمونا في القناة باش يوصلكم الجديد، وان شاء الله تعمل فائدة لكلشي. السلام عليكم.